السلام عليكم ورحمة الله. بعد زلزال الفجر بالقاهرة، ماذا تتوقع ليلى عبد اللطيف خلال الساعات والأيام المقبلة؟ وتوقعات صادمة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. فقد أعادت الهزة الأرضية التي شعر بها عدد من المواطنين فجر الاثنين الموافق 3 من أغسطس 2026 الحديث مجددا عن إمكانية وجود مؤشرات تسبق وقوع الزلازل، وسط تساؤلات واسعة حول ما إذا كانت الطبيعة ترسل بالفعل إنذارات مبكرة قبل حدوث الهزات الأرضية. ورغم أن العلماء يؤكدون مثل ليلى عبد اللطيف التي أشارت أنه لا توجد حتى الآن وسيلة علمية موثوقة للتنبؤ بموعد وقوع الزلازل، فإن بعض الدراسات ورصد الشهادات الميدانية تحدثت عن ظواهر نادرة لوحظت قبل بعض الزلازل الكبرى، لكنها لا تعد دليلا قاطعا على قرب وقوعها. ومن أبرز ما أشارت إليه ليلى عبد اللطيف أنه هناك أضواء غامضة في السماء، حيث رصد البعض بالفعل قبل الزلزال ظهور ومضات أو ألسنة ضوء زرقاء أو بيضاء بالقرب من سطح الأرض، فيما يعرف بأضواء الزلازل، وهي ظاهرة لا يزال تفسيرها محل دراسة. أيضا أشارت ليلى عبد اللطيف إلى أن هناك أصوات مدوية غير مفسرة، وقد أفاد شهود في بعض الحالات بسماع أصوات تشبه الانفجارات أو الرعد قبل وقوع الزلازل أو أثنائه، إلا أن العلماء بالفعل لم يتوصلوا إلى تفسير نهائي لها. إذن هل هناك أيضا زلازل أخرى أشارت إليها ليلى عبد اللطيف خلال الفترة المقبلة بعد هذا الزلزال الذي ضرب القاهرة منذ ساعات؟ وتؤكد ليلى عبد اللطيف أيضا أن هناك في العديد من الدراسات والتقارير لا تمثل وسيلة مؤكدة للتنبؤ بالزلازل أو الزلازل المقبلة مع ارتدادات هذا الزلزال، وأن أفضل وسيلة للحماية تظل الالتزام بإرشادات السلامة والاستعداد للتعامل مع الهزات الأرضية عند وقوعها، حيث قالت ليلى عبد اللطيف عن الزلازل إنه نشاط جيولوجي محدود، وذلك يسبق الزلزال الرئيسي هزات صغيرة تعرف بالهزات التمهيدية، لكنها لا تحدث قبل جميع الزلازل، ولا يمكن الجزم بأنها تنذر بوقوع هزة أرضية. عموما نتمنى كل السلامة إن شاء الله للجميع بإذن الله بعد الهزة الأرضية القوية التي أيقظت سكان القاهرة والمحافظات. والبحوث الفلكية أعلنت أن قوة الزلزال كانت 5.5 ريختر شرق القاهرة، وعلى بعد 38 كيلومتر من السويس. ومعهد الفلك يقول أن الشبكة تعمل على مدار الساعة لتسجيل أي توابع محتملة. وقد سادت حالة من القلق والخوف تسببت فيها الهزة الأرضية التي حدثت خلال الساعات الماضية، بالتحديد الساعة 3 فجر الاثنين 3 من أغسطس 2026، حيث شعر عدد كبير من سكان القاهرة والمحافظات بهزة أرضية قوية تسببت في حالة من الخوف لدى عدد كبير من المواطنين، خاصة وأنه استمر لثوان عديدة. محطات الشبكة القومية لرصد الزلازل سجلت هزة أرضية شرق القاهرة، وكانت بياناتها القوة 5.5 درجة على مقياس ريختر. وقد ورد للمعهد ما يفيد بالشعور بالهزة دون وقوع أي خسائر في الأرواح والممتلكات. أما رئيس معهد الفلك فقد كشف احتمالات حدوث توابع للزلزال. وكما كشفت ليلى عبد اللطيف أيضا أن هناك توابع للزلزال، ولكنها ستكون أضعف ولا داعي للقلق، حيث أيضا
كشفت ليلى عبد اللطيف عن إرشادات هامة يجب المواطنين اتباعها، وأيضا كشف المعهد القومي للبحوث عن قائمة أيضا من الإرشادات الهامة، حيث جاءت منها عدم استخدام المصاعد الكهربائية لاحتمالية انقطاع الكهرباء، متابعة الأخبار الرسمية والإرشادات من مكانها، على الطلاب البقاء تحت المقاعد دون انتفاع على السلالم، الابتعاد عن شواطئ البحار خوفا من التعرض لموجات تسونامي، التصرف بهدوء أينما كنت لحظة وقوع الزلزال، فصل التيار الكهربي والغاز تجنبا لحدوث الحرائق، الابتعاد عن الأجسام غير المثبتة مثل الخزائن والرفوف والنوافذ الزجاجية، الاحتماء تحت طاولة أو كنبة متينة أو جانب الحوائط، تجنب التوقف أسفل الجسور أو خطوط الكهرباء عالية الضغط. وكما أشارت ليلى عبد اللطيف أيضا أنه من المحتمل أن يحدث أيضا بعض الهزات الأرضية التي تأتي بعد هذا الزلزال، ولكنها لا تحدث شيئا، حيث أن توابع الزلزال تكون دائما ضعيفة ولم تكن بالقوة التي كان بها الزلزال الذي ضرب القاهرة فجر الاثنين بقوة 5.5 ريختر، ولكن الهزات الأرضية التي تتبعها ربما تكون أقل، 3 ريختر، 2.5 ريختر أو 1.5 ريختر، ثم تنتهي بانتهاء هذه الفترة أو بخلال ساعات قادمة. وعن تصنيف مصر ووضعها عالميا بين المناطق الأكثر عرضة للزلازل، فمصر بعيدة كل البعد عن الأحزمة الزلزالية، حيث أن هناك 7 أحزمة زلزالية معروفة على مستوى العالم ومصر بعيدة عنها، ولكن مصر بقربها من بعض المناطق النشطة زلزاليا مثل خليج العقبة وخليج السويس والبحر الأحمر يجعلنا نتأثر ببعض الزلازل متوسطة القوى، ومرونة المجتمع المصري حاليا لتلقي الصدمة العامل الحاكم لتقليل الخسائر. وقد أشارت ليلى عبد اللطيف في النهاية تطمئن جميع المواطنين أنه هذه الهزة التي انتهت بقوة 5.5 والتي حدثت فجر الاثنين في القاهرة وبعض المحافظات أحسوا بها، أن توابع هذه الزلازل فهي توابع ضعيفة لا يمكن أن لا تؤثر على الإطلاق، وربما لا يحس بها أي مواطن، وذلك خلال هذه الفترة حتى في الأماكن التي حدثت فيها الزلازل وشعروا بها بالهزة الرئيسية، ولكن الهزات القادمة أو التوابع دائما ما تكون ضعيفة وربما لا يحس بها السكان. نتمنى السلامة كل إن شاء الله، ونختتم بدعاء الزلزال أو بالدعاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، دعاء مستحب عند حدوث الزلازل والكوارث الطبيعية، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الدعاء: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وأمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ونتمنى السلامة إن شاء الله للجميع.